الى الساسه الكويت الشعب خارج قوس، فك اذنك الي يحكي لك واسمع، او تركيه باذن حطها على بالك، هاي ايش تزرع ينحصد، بس احذر ايش تزرع. اولا، هل جزاء الاحسان الا الاحسان؟ وهل رد المعروف بغير المعروف؟ ضيفتك ورحبت بيك ووكلتك زادي ودخلتك بيتي ودخلت للعراق بدون فيزا، وهذا حق الجار على الجار. انا ما جاي اعايرك، بس هل جزاء الاحسان ترد لي اياها بالموزين وتقول والله ما يدشون بس 200 نفر؟ لا بعد اخوك، احنا ما طالعين عليكم حمله دار، احنا ما جايينكم من مناسبة مال خطوبه وجايين نخطب من يمكم مرة ونجيب 200 نفر. البطولة وين؟ بساحة مال خماسي، بساحة حسين. وين البطولة؟ يعني ما يستوعب اكثر من 200 نفر الملعب مالتكم؟ ثبرتني ما حد يدش الكويت، والله بس 200 نفر يدشون الكويت، ما حد يدش الكويت. عم استهدي بالرحمن، قول يا الله، ايش بيك صايحين براسك انت؟ صلى على محمد، ايش بيها هي الكويت عمي؟ هو عندكم برج واحد مادينه بالقاع وفوقها طوبة، تقول حبايه طالعه بخريطتكم. صلى على محمد واستهدوا بالرحمن، ثبرتنا. بعدين احنا اللعبة ذا نريد نشوفها ترى من الاسطوح مال البصرة، كفيلك على ابن ابي طالب، نصعد على الجسر الايطالي ونباوع على اللعبة، طبيعي جدا عندنا. انتم ادري 200 نفر تقبطون، ما عندكم. هو انتم ملعب واحد تفرونه وبي سبيس، اكو ملعب بي سبيس تلعبون ملعب بي سبيس؟ صلى على محمد يا عمي. وانا من قلت احنا وجبناكم وضيفناكم وكلناكم من زادنا، هاي عاداتنا هاي تقاليدنا. انا ما جاي اعايرك ولا جاي استنقص منك، بس جاي اقول لك انه هل جزاء الاحسان الا الاحسان؟ بالنسبة للشعب اجى وشاف ضيافتنا وشاف ترحيبنا وشاف كرمنا، ورجعوا يسولفوا لكم ويقولوا لكم عم العراقيين شنو سووا، وشنو سووا العراقيين من مضياف ومن كرم ومن نهل ومن ترحيب، وماكو دولة ما سالفت بعزوبيتنا. فلا تظل تمصرين وتطلع لي لابس دشداشه بيضة وعقالك وما ادري شنو كأنك مملحه وتهز براسك وما حد يدش بس 200 نفر. استهدي بالرحمن عمي، استهدي بالرحمن، كفيلك العباس. شعدكم انتم؟ كلكم تفترون بشارع واحد.